حتى بربحري إثيوبيا أجندة بهراو ربحة بمخانو بسلام ومجدي مرسك ركب كم زلقو قبلت بيت مخري وكلت حزبي قاليتهم مبل شارشاي بيت مخري وكلت حزبي مبل عسراي سرعة خيبة زبان سرح حمشي عمد قدم المستر دكتور أبي أحمد أبستر خولو تموال تخايدوم إثيوبيا بربحري أي قباني لوز من سب تفتراو حقي كم زسحته قدم المستر دكتور أبي أحمد أمل خيتهم إثيوبيانك أي بحرن زال عالم تنزازيلهم كنبرو كم زي خلوون تزاريبهم إثيوبيا قداي أي بحري بسلاماوي منجدي بسممعن بحق عداقة دردرن نفتحيو زبل صنع قوام كم زلواون أرديوم قداي مركب أفدقة بحر إثيوبيا أبزخون أوان تطو كبل كقوارتن زي خيل قداي هلونا كم زخون أوان قاليتهم زلنا هافتي بحبار بمطقام بحبار نلمع كبلوون كنقور بيت هاجرات ملغتي أم حلاليفهم إثيوبيا يبهر أكسس أسفلقاتن بلو يميامن سو عند تفتروي هق يساتي مسلينيال إثيوبيا بالبحري أيد ليان لو زأمن سب تفتراوي حقي زصحتي بسلني سب يولد يعبي يعرق خمون يموت ازي ناي تفترو حقيم ايه بحرن إثيوبيا نون 5 يوم نزل عالم تنصاص لهم كنبرو ايخولن اب عصب منغستي إثيوبيا ودب هانيصو معرفو نفرتي هانيصو منقد هانيصو جن إذا هفتي أو يترفون أنتن عراق إرتراوان دحر 10 عامات مسيوم عبيت فردي إثيوبيا تطويلهم جزاي يملس اللي مريتي يملس اللي لهم وسيدهم يوم نمنتاي سلز تعرقنا يوم بقلسب مسيوم مريتهم نبرتهم وسيدهم يوم نمنتاي دعا منقستي إثيوبيا ودبون معرفون فرتون تزوسد خما يزرع إيربورتون بيوست كزيان صار سنديت بيتاي أبال بيت مخر وكلت حزب زخونو مسفن إركابي أب بهراوي ربحة إثيوبيا زخون عينت أفل عليكي حزنا ناي حبار قوام كلونا يقبا إلهم بهراوي ربحة قده اللونا مخانو بملعال قده بربحري بسلام مقدي مفتح نكركب قب مخانو قن قالي تصوم بيراي تقم زوريا أب قداي بيراو ربحات نحنحتي بارتيتاتون أبالات بارتيتات بحفشة كل إثيوبياوي تمساسالين حبار قوام كلو يقبا زبل امنة اللني حانتها قريا زلاتنا بيراو ربحة قده اللونا نايوم بيراو ربحة دوات هاقرنا مخبار حتى بالربحري سلام أبو زخون من قدي تقباراو مقوار لمعات إثيوبيا مقلطاف بلصقنا إثيوبيا من رقاقاز إثيوبيا أبتزبا إلوون أبزا أهقور أزياز معبلت زي تخبرت خوينا نكتقصل كله خفال حفرة سفز حق بمخانو أبز قداي أفل علي كلو أي قبان يمياقف بمونو بزي لاي لجونت لنورا يقبان خالي أبال بيت مخري أستاذ كامل إثيوبيا أب قداي أيح بحري تلعلو حتو فتحيناي ملقاقاز قداي يلوم عقم ديبلوماسين مدردارن إثيوبيا نعبي ممزو بمقلاز حتو تات بسلام بزخوانا مقدي مرسن كركف يقبا يلوم إثيوبيا كاي باهرن يطيق يالچو يالنبرات عدس طياق يالله إثيوبيا بزعوا قيح بحرنا حتى تتزلا زي نبرا حدوش حتى يكونن إثيوبيا كاب قيح بحر زرحا قتلو أبز حلفو 3 عامتات يوم قدمي قنا نيرو وايوم حزقنا كاب إرترا تلاعيدنا كساب مقادشو قبل نخدلو ساعات 5000 كيلومتر يوزلهم أو زلو سبات كاب 20 مليون زي والتو هزبتات يوم نحنا دما 130 مليون هزب حزنا حزنا عبي زلو إيكونومي حزنا تعاتنا كنزلق أين خلن بسلاماوي وقام قبال مرخ زرقاقز نا حوار ربحة مسرز قبرة ملكعو ديبلوماسياوينا تمحيشز مسألو ጭቡጥ ሁነታት ይዘሎም የተሻሻለ ያደገ የመጣ ያለበት ተጨባጭ ነው ያለው أبال بيت مخري دكتور مبرهتو علمو بقدوم إثيوبياويان قداي بربحري ناي حبار أجندانا بمخانو بحبار مسرح كم زقبال علوم بوغن منغستنا تخايدو زلو بسلات سرحتي ركب وصا إثيوبيا أبتو زوبا إيكونومياوي ديبلوماسيون قدات بوليتيكان زحاشو خوينو ممصا يخلوون علوم قيبار لሁላችንም የብሔራዊ ጥቅም አጀንዳ አድርገን ጉዳይ ቀይ ባህሪ ናይ ኩላትና አጀንዳ ገርና አፈላላይ ፖለቲካ ናብ ጎን ገዲፍና አብዝ መዳይ በሐዋር ክንሰርሐልና ካብ ዝብሉ ጉዳያት ንሕናውን እናሰራሕና ኢና እዚ ጉዳይ አበርቲዕና ክንቅጽለሉ ይግባ አብዝ ሰሙን ከም ንሪኦ እንተኮይኑ ምስ ጅቡቲ ሶማሊያ ኢትዮጵያ ዘለዋ ምትሕባር ጽቡቕ ዝኾነ ይመስል ኣብ ምብራቕ አፍሪካ ኣብ ኢኮኖሚ ዲፕሎማሲ ዝሓሸት ሃገር ኮይና ክትወጽእ ትኽእል እያ የተሻለች ሀገር ሆና ልትወጣ ትችላለች